طب هنختارهم ازاي؟ يوم السبت اللي هو بكره الساعة 10 بالليل هنفتح لايف على الانستجرام ونبدأ نختار منه الناس اللي هتكسب ونقول اساميهم. فلو انت مش عندي على الانستجرام خش بسرعة على الانستجرام، اعملوا اشتراك، هتلاقوا لينك الانستجرام في اول كومنت في الفيديو. روحوا على اول كومنت في الفيديو هتلاقينا حاطط لكم لينك الانستجرام، دوسوا عليه وخشوا واعملوا متابعة هناك، واستنوني بكره اللي هو السبت هنفتح لايف الساعة 10 ونبدأ نختار منه الناس. يلا بسرعة كل يروح على الانستجرام دلوقتي اعملوا لي متابعة واستنوا بكره واحنا بنختار الناس. بحبكم كلكم، وما تنسوش اعملوا لايك للفيديو واعملوا اشتراك للقناه لو انتوا لسه ما عملتوش اشتراك. عايزين نوصل 500,000 قبل العيد الكبير. يلا انتوا قدها.